السلام عليكم خوتي خواتاتي. شوفوا هاد الناس اللي ما كيخافوش الله، ما كيخافوش الله سبحانه وتعالى. اش هاد الشيء واش هاد التخاريف واش هاد التخربيق وهاد الانسان اللي دايرين ليه هاد المصايب، ما لا اله الا الله محمد رسول الله. المهم هاد الشيء انا لقيته في الزنقة وبغيت نفضح هاد المجرمين هادو، بغيت نفضحهم. السيد ها هو مول الصورة، هو كيف ما كتشوفوا الصورة واضحة مزيان، هو هذا السيد. الصورة ديالو لقيتها بحال هكا، الصورة ديال هذا السيد لقيتها بحال هكا. مخشيه وسط هاد العجب هذا، ما عرفت شنو هو هذا الشيء هذا شنو هو. المهم ها الصورة ديال السيد كيف ما كتشوفوا، اللي كيعرفوا ولا اللي يقول لي يمشي يجري على راسو ويشوف شنو هو هذا الشيء هذا. وهاد الشيء انا ما عرفتش الصراحة، ما عرفتش هاد الشيء شنو هو، ما كبرناش في هاد الشيء وما عارفين شنو هو هاد الشيء. انا هادشي هزيتو وجبتو لدارنا، واخا بزاف الناس كيقولوا لي هادشي راه ما خاصكش ديريه وهذا وهذا، ما خاصش هادشي يدخل لداركم. انا كنامن بحاجة وحده، كنامن بالله سبحانه وتعالى، وما كنامنش بهادشي هذا كامل، ما كنامنش به. ها انت خويا شوف هادشي هاد العجب هذا اللي دايرين ليك، ما لا اله الا الله محمد رسول الله. الله ياخذ الحق في هاد الناس هذا، الله ياخذ فيهم الحق. واللي بغيت نوصل للناس هو انه الدريات نعلو الشيطان، نعلو الشيطان، نعلو الشيطان. لا يفلح الساحر من حيث اتى. نعلو الشيطان، نعلو الشيطان. اللي ما جاب محبة ما يجيب حزاره. هادشي راه كيفوت، هادشي كلشي كيفوت. اللي بغاك واللي مقسمك ليه الله غتوصلي ليه، طرتي للسما ولا نزلتي. نعلو الشيطان واستغفروا الله، نعلو الشيطان واستغفروا الله.